بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغني الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الملك الجبار. لا إله إلا أنت الملك الجبار. لا إله إلا أنت الملك الجبار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحليم الديان. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الرحيم الغفار. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الواحد القهار. لا إله إلا أنت الواحد القهار. لا إله إلا أنت الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحنان المنان. لا إله إلا أنت الحنان المنان. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت السميع البصير. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الواحد الأحد. لا إله إلا أنت الواحد الأحد. لا إله إلا أنت الواحد الأحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا
الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت السميع البصير. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الشديد المحال. لا إله إلا أنت الشديد المحال. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغني الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الملك الجبار. لا إله إلا أنت الملك الجبار. لا إله إلا أنت الملك الجبار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحليم الديان. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الرحيم الغفار. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الواحد القهار. لا إله إلا أنت الواحد القهار. لا إله إلا أنت الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحنان المنان. لا إله إلا أنت
أنت الحنان المنان. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت السميع البصير. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الواحد الأحد. لا إله إلا أنت الواحد الأحد. لا إله إلا أنت الواحد الأحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت السميع البصير. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الشديد المحال. لا إله إلا أنت الشديد المحال. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغني الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الملك الجبار. لا إله إلا أنت الملك الجبار. لا إله إلا أنت الملك الجبار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحليم الديان. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. لا إله إلا أنت الحليم الكريم.
لا إله إلا أنت الحليم الكريم لا إله إلا أنت الحليم الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الرحيم الغفار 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الواحد القهار لا إله إلا أنت الواحد القهار لا إله إلا أنت الواحد القهار بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الحنان المنان لا إله إلا أنت الحنان المنان بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت السميع البصير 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الظاهر الباطن لا إله إلا أنت الظاهر الباطن بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الواحد الأحد لا إله إلا أنت الواحد الأحد لا إله إلا أنت الواحد الأحد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الغفور الشكور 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت السميع البصير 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الشديد المحال لا إله إلا أنت الشديد المحال
اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.